لو ابوك قفل الباب في وشك وقال لك انت تميت سن الرشد، خد حاجتك واتكل على الله. اتقل كده عشان القانون ليه رأي تاني. كلنا بنسمع الجملة الشهيرة في البيوت المصرية، أول ما تحصل خناقة الأب يقول لك البيت ده بيتي واللي مش عاجبه الباب يفوت جمل. والأب بيبقى فاكر كده إن الشاب أو البنت طالما كبروا وبقوا بطولهم يبقى من حقه قانونا يطردهم عشان يربيهم أو عشان يستريح من مصاريفهم. لكن الحقيقة إن الأب الواثق من نفسه ده القانون هيخليه يدفع نفقة وهو مش شايف. بص يا حاج، عيالك تموا سن الرشد فعلا، بس نفقتهم مش بتنتهي عند السن ده. في القانون نفقة البنت على أبوها لحد ما تتجوز أو تشتغل، وكمان الابن النفقة بتفضل مستمرة معاه لحد ما يخلص تعليمه في الجامعة أو يكون قادر إنه يشتغل ويصرف على نفسه. يعني طرد الأبناء في السن ده ملوش أي غطاء قانوني، وممكن في لحظة الولاد يرفعوا قضية نفقة أقارب على أبوه وياخدوا منه نفقة كل شهر، ده غير مصاريف التعليم. واعرف حقك بالقانون.